في بلدتي يتهموني بالجنون، يبعدون الأطفال من الطرقات حين أمر ويزعمون إني مفتونة بالحب المسكون، أو ملعونة ولعنة الجنون، أو مقصرة بالكلام الموزون، أو كاذبة والصدق عندي مدفون. حقا هم لا يعقلون ولا يدركون زمن كلام وظنون، الصادق فيه مجنون والكاذب بالأحضان يتخذون. قالوا عني أسكن في كهف مهجور، أمشي وأخاطب الحائط والصخور، وإن خاطبت أحد يصمت ولا يثور. أضحك ضحكة على العقول وأنظر إليهم بشفق، ويقولون مجنونة وهم لا يؤمنون إننا لسنا خالدون.